زرعت بكل شيء فيا طيابة وخير، وجيت لك غير، جاي لك شاري مش بايع، برغم ان البعيد صايع ولا ليا في غرام ولا زفت، لكني حلفت وحلفان الاصيل دستور باني ببصلك بغرور وعاوزك ليا ابد العمر. ما صدقتش كلام الناس وصدقتك، جيت لك شاري مش بايع، برغم ان البعيد صايع ولا ليا في غرام ولا زفت، لكني حلفت وحلفان الاصيل دستور باني ببصلك بغرور وعايزك ليا ابد العمر. عرفت ازاي اغنيلك واقولك شعر، عرفت ازاي صعيدي يجيب ورود للبنت، وعلمني الوصول ليك ان مهما حزنت في اجمل وفي اشياء بتستاهل. طلعت بعلمي شيخ جاهل، وفي في الدنيا ناس بتبيع هواية وحب بدون أسباب ولا خلافات ولا فرق في مكان أو قرب. أنا سبتك عشان ما عشانش كده وخلاص، طلع في ناس تشيلهم بالزمن على الراس وما تقدرش. هواد جمع اللي حبوهم في كام برواز حسب تواريخ تواجدهم وحسب الشكل والمضمون ونوع الحب وظروفه. وبتقولوا بنكره ليه؟ من الحزن اللي بنشوفه. أكيد يعني ما قررناش نكون غربة ومكتئبين، ما من الناس اللي خذلونا وعرفونا مسافة وقت أو لفراغ أو لجنون مرض اسمه هلاء وسيب. شبعنا من البشر تجريب، وانا شبعت الجعان وصلك كريم اصلك، ما هنش عليك تسيبيني بدون شكرا، كاني خدمه العملاء عسوله، كان عينيا مسؤوله عشان حبت. اقول لك ايه، ما عادش كلام، انا ما اعرفش تمني بكام، مجرد ضيف ظهر جنبك في كام صورة وخلصتوا الكلام بالليل، غنى ومواويل وشعر جميل ملوش داعي. لو النكتة ان انا فكرت يجمعنا مكان بالوقت، اديني نهيت مكان ما بدأ. زهقنا كلام عن البنت اللي مجروحة، وعن معرفش مين عمل ايه، وعندي بالنياب طلة ما بين ضلع وبينهش بنت، وعن ظلم الرجال تما لنوع حوا. زهقنا كلام عن الخاين وعلى الكذاب، كأن الباب ما بيدخلش غيرنا احنا، كأني عيني سر بملايكة محاوطكم. أكلمكم أنا عن حد كانوا بجد بيفكر يراعيها، ما كانش بيزرع الأشعار سوى فيها، وكان بيقول أنا عاصي وناوي أتوب. بشع إنك تكون غلطان ووقت ما تبقى شيء صالح تبات مغلوب، بتتغير عشان تخسر، بتتحول لشخص جديد عشان تندم وتتعاقب. ما صدقتش كلام الناس وصدقتك، مخدر مر في طلوعي مسافة عشق، سجاير من وجع وضمير ولحظة صدق. تقرب يبعدوا عنك، وتبعد تبقى أغلى الناس. أقولك إيه وأنا لوحدي، رجعت مكان ما لقيتيني، إزازة خمرة في الشارع رماها الوقت، غشيم عشمان في درعاته وطالع من غرام كذاب. طلع في الدنيا ناس بتحن لو تتساب، وانا اصبحت مش زيي وانا معاكي. انا والله مش باكي عليك في شيء، لكن باقي عليك في شيء، باخر اب متفضل في علاقتنا، واخر ام نسيتيها في حبنا قديم،
هسيبك شيء بيتسرب مع الأيام، وصحي طفل كان جنبك بود ينام، سلام علشان خلاص ضعتي، عشان ضعتي خلاص وسلام. زرعت بكل شيء فيا طيابة وخير، وجيت لك غير، جاي لك شاري مش بايع، برغم ان البعيد صايع ولا ليا في غرام ولا زفت، لكني حلفت وحلفان الاصيل دستور، باني ببصلك بغرور وعاوزك ليا ابد العمر. ما صدقتش كلام الناس وصدقتك، جيت لك شاري مش بايع، برغم ان البعيد صايع ولا ليا في غرام ولا زفت، لكن حلفت وحلفان الاصيل دستور، باني ببصلك بغرور وعايزك ليا ابد العمر. عرفت ازاي اغنيلك واقول لك شعر، عرفت ازاي صعيدي يجيب ورود للبنت، وعلمني الوصول ليك ان مهما حزنت في اجمل وفي اشياء بتستاهل. طلعت بعلمي شيخ جاهل، وفي الدنيا ناس بتبيع هوايه وحب بدون اسباب ولا خلافات ولا فرق في مكانه وقرب. انا سبتك عشان ما عشانش كده وخلاص، طلع في ناس تشيلهم بالزمن على الراس وما تقدرش. هواد جمع اللي حبوهم في كام برواز، حسب تواريخ تواجدهم وحسب الشكل والمضمون ونوع الحب وظروفه. وبتقولوا بنكره ليه؟ من الحزن اللي بنشوفه، أكيد يعني ما قررناش نكون غربة ومكتئبين، ما من الناس اللي خذلونا وعرفونا مسافة وقت أو لفراغ أو لجنون، مرض اسمه هلاقي وسيب، شبعنا من البشر تجريب، وأنا شبعت الجعان وصلك كريم أصلي، ما هنش عليك تسيبيني بدون شكرا، كأني خدمة العملاء عسولة، كأن عناية مسؤولة عشان حبت. أقولك إيه، ما عادش كلام، أنا معرفش تمني بكام، مجرد ضيف ظهر جنبك في كام صورة وخلصت الكلام بالليل، غنى ومواويل وشعر جميل ملوش داعي. لو النكتة ان انا فكرت يجمعنا مكان بالوقت، اديني نهيت مكان ما بدأت. زهقنا كلام عن البنت اللي مجروحة، وعن معرفش مين عمل ايه، وعن دي بالنياب طلة ما بين ضلع وبينهاش بنت، وعن ظلم الرجال تما لنوح حوا. زهقنا كلام عن الخاين وعلى الكذاب، كأن الباب ما بيدخلش غيرنا احنا، كأن يا عيني سر بملايكة محاوتكم. أكلمكم أنا عن حد كان وبجد بيفكر يراعيها، ما كانش بيزرع الأشعار سوى فيها، وكان بيقول أنا عاصي وناوي أتوب. بشع انك تكون غلطان وقت ما تبقى شيء صالح تبقى مغلوب، بتتغير عشان تخسر، بتتحول لشخص جديد عشان تندم وتتعاقب. ما صدقتش كلام الناس وصدقتك، مخدر مر في ضلوعي مسافة عشق، سجاير من وجع وضمير ولحظة صدق، تقرب يبعدوا عنك وتبعد تبقى اغلى الناس. اقول لك ايه وانا لوحدي، رجعت مكان ما لقيتيني، ازازه خمره في الشارع رماها الوقت،
غشيم عشمان في درعاته وطالع من غرام كذاب. طلع في الدنيا ناس بتحن لو تتساب. وانا اصبحت مش زي وانا معاكي، انا والله مش باكي عليك في شيء، لكن باقي عليك في شيء. باخر اب متفضل في علاقتنا، واخر ام نسيتيها في حضن قديم. هسيبك شيء بيتسرب مع الايام، وصحي طفل كان جنبك بود ينام. سلام علشان خلاص ضعتي، عشان ضعتي خلاص. وسلام.